راهي صاريه قصه محزنه في الحومه. ما نلقي كنا ما نهضروش على الحزن، مي والله لازم راهي صاريه قصه محزنه يا خوتي في الحومه، اللي هي 8 من الناس ولاد حومه، راجل ومرته وبيبي في عمره 13 موا، ووليده ثاني في عمره 7 سنين، وسته واحد اخرين راحوا في قارب، فهمت، راحوا في كليسر، خرجوا في نهار دومي فينال تاع ليكيب ناسيونال، خرجوا ما بان عليهم حتى خبر لدوك. كاين ادريس، كاين عمر، كاين نبيل، وكاين مرت ادريس، وكاين زوج من باينام، يعني خرجوا ما بان عليهم حتى خبر. حنا من هذه البلاصه نوجهوا نداء للسلطات ولا اللي تخرج ماذا بينا تعاونونا، باسكو والله رانا محروقين عليهم، صح رانا محروقين عليهم، انا درت لي لايف بارطاجيو لي لايف، رانا محروقين عليهم. هادو خاوتنا صح غلطوا، كاين ناس يقولوا لي واش داهم يروحوا كذا، غلطوا يا خويا، نجيبوهم برك ونحاسبوهم. الظروف هي اللي حتمتهم باش يروحوا. شوف بلا ما نحكوا، بلا ما نجبدوا المرميطه ولا الظروف اللي خلات الناس تروح. اكيد طبعا. وبالك اللي كاين اللي راه حبا للدنيا، كاين اللي راه كل واحد كيصير. المهم صارت غلطه، نروحوا نحوسوا عليهم، ماذا بينا ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله يكون يعني نسمعوا عليهم خبر يعني مفرح ان شاء الله. يلي راكب المواج، يلي رايح حراقه، لا دار لا مرا لا زواج، نو جوب نو موني نو باقا. يلي راكب المواج، يلي رايح حراقه، لا دار لا مرا لا زواج، نو جوب نو موني نو باقا. ان شاء الله تلحق بخير، معك دعاوي لميمه، تخدم ودير لافونير وتولي عندك قيمه. سيكراف قلبي وجعني كي شفت بيبي في فلوكه، الدمعه غلبتني وين لحقنا دوكا. يلي راكب المواج، يلي رايح حراقه، لا دار لا مرا لا زواج، نو جوب نو موني نو باقا.